هذا الشراب الطبيعي يقطع السعال كالسكين، ينظف الكبد، يزيل التهاب القصبات ومشاكل أخرى تسببها الإنفلونزا. لبدء هذه الوصفة سنحتاج إلى برتقالة ناضجة. سنزيل الجزء العلوي منها، ثم مع مساعدة سكين سنزيل الجزء الأوسط. في هذه اللحظة أود أن أعرف من أي بلد أو مدينة تشاهدنا لأرسل لك تحية خاصة في الوصفة المقبلة. عصير البرتقال مع مكونات أخرى يمنع ويعالج الزكام، كما أنه يخفف من الأعراض. هذا الجزء يساعد على عملية التعافي لأجسامنا عندما نكون مصابين بالبرد بفضل محتواه من فيتامين سي. البرتقال ثمرة غنية بالفوائد لصحتنا، كما أنها لذيذة وتمنحنا الكثير من الحيوية. سنحتاج أيضا إلى فص من الثوم. سنقوم بتقطيع هذا إلى قطع صغيرة. سنحتاج أيضا إلى قطعة من الزنجبيل، وسنقطعها إلى قطع صغيرة أيضا. الزنجبيل هو جذر ذو طعم حار يساعد على تذويب البلغم، ينظف الشجرة التنفسية، ويخفف أعراض الاحتقان، لكنه يتميز أيضا بقدرته على مكافحة الإنفلونزا بفضل خصائصه المضادة للفيروسات، وهو ممتاز أيضا لتقليل السعال. الازدحام الأنفي والرئوي بفضل قدرته على التسهيل. الآن سنضيف الثوم الذي فرمناه داخل البرتقال. سنضيف الزنجبيل أيضا. سنضيف الآن حوالي ملعقتين كبيرتين من عسل النحل. نقلب جيدا حتى تمتزج هذه المكونات تماما. الآن سنغطي البرتقالة ونتركها ترتاح لمدة حوالي ساعتين في مكان بارد. بعد مرور ساعتين سنعصر البرتقالة جيدا. إذا كنت قد وصلت إلى هنا وأنت تتابع وصفتنا، هذا يعني أنها تعجبك كثيرا، لذا اترك لي الرسالة التالية هنا في الأسفل. أحب هذه الوصفة كثيرا، أرسل لك تحية خاصة جدا. فيما يلي سأعطيك الخطوات لاستهلاك الأطفال ابتداء من سن السنتين. ملعقتان كبيرتان يوميا. بالنسبة لمن تجاوزوا 12 يمكن شرب الخليط كله دفعة واحدة. أود أن تقيم هذه الوصفة من 0 إلى 10 لأعرف ما إذا كانت النتيجة قد نالت إعجابك. شكرا لكم على مشاهدة فيديوهاتنا. الكثير من البركات ووداعا.